okay عم بيحاول يطلع، okay عم بيحاول يطلع، فتح الباب، فتح الباب. لا تطلع صوت، لا تطلع صوت. خلينا نحط هدف لنا اللي راح نسويه. okay اول شيء بنسوي شكل شخصيتنا، نكبر له قصدي بنركز على عضلاته، لازم يكونوا كويسين ويكون فهمان كتير. بنحاول انه نجيب سلاح اليوم، تمام، ونحاول ن loot ال drop. هدول ثلاث شغلات اللي تعلمتهم انا بحاول اسويها اليوم، اكثر من هيك ما خرج. I'm sorry يعني من الاخير اعمل لكم. شباب الشكلولة بيهمه شيء؟ لا اذا كترته ينقص شيء؟ ايه ينقص من عضلاته ومن الذكاء. لا خليه صغير مشان ذكي اكثر. ما يعني نظاميين هيك على النص كلهم على الاسلحة. اهم شيء نجيب سلاح، نحاول نجيب كل واحد على القليلة، كل واحد ولو كل واحد، ونروح للمطار العسكري. لا لا السرقة ما السرقة لسه ما وصلنا لهالمجال. حطوني بالثلج. اشوف اذا في drop ات اول شيء بال map. okay المطار عندي، بنحاول ايش الو؟ بنحاول نروح للمطار شباب. مو المطار بيكون فيه loot. oh my God شباب اتوقع انا وصلت لمطار عسكري. okay شباب سلكوني مشان سوينا فيديو. اتوقع اني وصلت لاكبر مطار عسكري شباب. حاليا بشوف ايش فيه وبقتل كل العالم اللي جوا وبنربح. وحش مع انه اوسخ. هذا اكل شباب. حلو فيها هي اللعبة ال loot، انا بت loot شوي بتعبى. هلا بستفرغ. لا تقفل شباب، اصلا بستفرغ لاعبي بس. والله شباب لازم ادور على شنطه اول شيء. هي قص شعري. اوه قص شعر هذاك كمان. Yeah baby, that's what I've been waiting for. نزل كارجو بال D 1. D 1 وين؟ D 1 فوقي شباب، نروح على ال drop. بعدين بيطلع عندنا مهمة ن loot أسلحة. okay chat، عجب هي السكينة أحسن ولا المطرقة شباب؟ هي السكينة حلقت فيها صارت مسممة، فهمتوا كيف؟ يعني هلا إذا لط واحد مع شباب أتوقع يطلع شيء بال drop كويس ولا لا؟ في حصان باللعبة؟ أجرب عليه السكينة المسممة، استنوا. اي horse horse. بنزل فيديو بشوف وجدت حصان بلعبة SCUM، لا يفوتكم. oh my God. شوفوا هذا base واحد ايش كاتب؟ كاتب yes it's inside PvE zone. هذاك هو ال drop شباب، هذاك هو. 2 point، let's go اخيرا. فروم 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 فروم. هذا drop، خلي يكون ال drop ب rest وانت هيك راكد عليه لتكون شبعت طلق. فروم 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 فروم. ما حدا فاتحة شباب. okay لا شباب يا troll كله locked. افتح. ده كان بضل بال drop هذا كمان. المهم شباب اني حققنا شرط. okay باخر 30 ثانية بيفتح. فقع وجهك اللي يجي، فقع وجه. والله بينفتح. ترولوني ولا عن جد؟ كذب ولا جد؟ اصحاب لك، اصحاب لك. اي والله فتح عن جد، مزبوط كلامكم. ايش هدول؟ ايش اسوي فيهم طيب؟ شلت C4. اول مهمة شطبوا عليها شباب انه الوصول لل drop. okay الفكرة انه وصلنا لل drop، ما وصلنا لل drop، وصلنا لل drop. الفكرة ليش رجع رسبني هون؟ يلا معلش عطا. هو كنت رح ا raid انا، مشان هيك جبت ال C4، قلت بسوي لكم يعني شيء جديد، يعني اول مرة تشوفوه يعني. اللي حافظونا اماكن المعسكرات العسكرية. اوه كريسبو انت قريب على الليست. okay okay عرفت في bunker هون شباب، خلينا نروح عليه. شوفوا ايش بسوي، شوفوا. تعالي حجي. let's go يا اخي. ابو حدو ملك حبس الزومبي. خب بدي شنطة، بدي شنطة، بدون شنطة ما على الفاضي. locked مقفل شباب. كيف فيني طيب استخدم قلتولي فيني افتحها؟ سريع. المهم تعلمنا كيف نفك الاقفال هلا. yep yep بس المهم تعلمت قصدي. اوه اوه مات. اوه شباب والله كني bunker. بس تعرفوا ايش المشكلة؟ انه ما معي اسلحة. زومبي. في واحد جوا كمان. تعالوا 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 تعالوا. هي شفت عاد ملكالو بيسويها. ايوه استفدنا من ممكالو واخيرا شباب. okay شباب هلا بن loot. عجب هذا السلاح يا شباب، هذا له. oh my God chat صار معي سلاح. دور بالحمامات ممكن الاقي شنطة. خلينا نشوف من هون. اوه والله بدي اروح بدور بالحمامات اول شيء وبرجع. الزلمة يعرف وين الحمامات هلا. control room، غرفة التحكم، armory. oh my God في اسلحة هون ولبس MP5. بحاول اجمع فكات مشان نسرق بيوت. AK مين هو افضل شباب، هاد ولا هاد؟ okay هذا مسكر. خلينا نجرب هلا الخدعة. لا لا هيك. let's go. حرامي محترف يا اخي. key card شباب ايش بيلزم هذا؟ شوي كمان على اليسار. يا رجاء ما حد بيكلمني okay؟ بعد الدرس بعطي دروس انا. بروح بدور على شنطة. هاي الحمامات شباب. شباب حظي خرا. والله شنطة، اي والله. go let's go let's go يا مدير، let's go. افك هدول ولا ما في شباب؟ بنعيفهم من البيوت المفكات افضل. هاي حمامات تانية بنحاول. هاي الرباطة بتلزم. M16 هذا ال M16 هذا. يا اخي والله صار صوت ضحكة الزومبي تخوف له. مثل في صوت تين تين. oh no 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 no، جلعيد جلعيد. زومبي متفجر. okay شباب، انتوا تلاحظوا انه اصوات الزومبي شباب باللعبة. oh my God ايش صار؟ رصاص. فكرت طلق طلع هاد الزفت. جبت العيد جبت العيد. ترى بنزف انا شباب. طلع اذا ما لقيت رصاص ولا انا ميت صدقوني بندعس، لانه انا احس انه في حدا تاني معي، في لاعب غيري، والله في لاعب غيري، اقسم بالله في لاعب تاني شباب. oh my God اذا ما لقينا رصاص لاسلحتنا بيجي العيد شباب. والله حاسه انه قريب، بس بدي سلاح يكون اي طرف. يا اجى العيد اجى العيد اجى العيد اجى العيد اجى العيد. اونلاين؟ لا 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 لا، تعالوا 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 تعالوا. تعال انت معهم، تعال تعال. oh my God اخوي تعال. جرب اصنع طلقات شلون؟ يا اخي اقسم بالله كمية الطلق لهالسلاح اي 45 ولا اي مو طبيعية، والله معي 5 والحمد لله شباب. ال bunker ما كان فيه رصاص ابدا لسلاحي. اسلحة العالم كلها ممكن تلاقي لها شغلات، بس الا سلاحي مو ممكن تلاقي له. يا اخي بس بقتل واحد مشان التحدي. هلا التحدي الثاني خلص اللي هو انه لقينا سلاح، ضل تحدي واحد انه نقتل لاعب. هذا الزومبي المتفجر مو؟ ما في ما في ما في رصاص. لا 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 لا، ايش بتسوي اخوي؟ كان في هون خزانتين مقفولات، تعالوا نجرب شباب. ما في غير الحل، ايش بسوي؟ وتصير الحركة الغبية، الماوس ما تنزل لتحت كتير بحيث انه ها. واخيرا رصاص 9. اقول من زمان يا شيخ، رصاص 9 لأي سلاح؟ ال MP5 على حكي الشاب معناها اكبس R. اقال. هلا بلش الشغل. وين يا اخي بس يكون معك سلاح؟ وين ملك ال headshot؟ وين؟ لا لا ما بفيتهم شباب، بروح رصاصي عليهم على الفاضي. تعالوا. ما بروح رصاصي عليهم على الفاضي. One shot one kill. انا مقلتش يعني هلا مات؟ لازم يموت، لازم يموت، اعطيته طلقة لانه اعطيته طلقة بال headshot لازم يموت. Okay. من هون ما قدرنا نفتش مزبوط، وقلت لكم ما معنا شنط. يا رب هون الرصاص يكون عند الدخلة. بياخذ 3 فاصلة. Okay كيف؟ شايفين كمية الأسلحة اللي معي؟ بس كلها على الفاضي. ايش هاد؟ اخ خلص متت، بموت بموت. علقت الرصاصة بالسلاح شباب، شباب علق الرصاصة بالسلاح. طب هي shotgun، okay باخذها بدال ال sniper. ونعمل shotgun، ونعمل shotgun. بموت مرة ثانية. كيف اطالع الرصاصة؟ زبط زبط شباب، زبط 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 زبط. هذا مسكر، تعال شوف ايش القفل تبعه بلكي نريده. قفله ذهبي مو؟ هلا فيني ارجع لورا لانه في طلق shotgun كان كتير، يعني فيني اروح جيب طلق shotgun. انا برايي نوقف هون وبكره نيجي نحاول على ال bunker. ايش رايكم نتخبى بين الشجر وبكره بنحاول؟ هي خلص خليني فاصل هون افضل، ما بتعرف بجوز ارسبن جوا ال bunker معلم يقوم يطلع واحد بوجهي. Tomorrow. Yeah yeah yeah. دخلني شباب، دخلني دخلني. ولا تمام. اتوقع يكون في حدا كمان بال bunker، نلاقي شيء مفيد هالمرة بال bunker. والله فكرته واحد. يا اخي احس انه في حدا فاتح لهم الباب. Oh my God، فاضي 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 السلاح، فاضي السلاح طلع. ما بدي اروح عليه MP5 لانه بدي اقتحم لجوا. اخ اخوي ممكن تموت؟ يعني اذا ممكن. يا حبيب يا معلم، تماما ما بروح رصاص عليك لو بتشع حالك موت. بس ايش الرصاص اللي بياخده؟ A 45 اتوقع عندي ال A 45 رصاص. Oh my God عندي مليان من الرصاص، معناها شباب بس بيسع فيه طلقة واحدة جات، بس يلا احسن من بلا، ما بتعرف ايش يصير معك. هذا مو لغم، هذا mag رشاش حدا كابه. Okay في حدا كابوبه برا. السكينة اللي عندي والله هذا حلو. Oh my God يقبل كمان 5 شباب هذا ال gold. راح اكب ال Glock واشيل هذا، هذا مبينته حلو. هلا نحاول نفتح على هاد. هذا السلاح هذا مشكلته اذا تكون بمعركة. انت بالمطار؟ لا لا. Okay في من الطرف الثاني شباب loot، بس ما راح هذا ال loot كثير. احس لعبي من كثر اللبس. Eat ايش هاد شباب؟ ايش اكلت شباب؟ هذا ايش؟ مشروم معناه؟ لا والله عبالي المي بس شباب. ما اتوقع انه مشروم، بيشبه الثلج. بس تعرفوا زد لي المي؟ يعني هي الشغلة الحلوة انه زد لي المي. اوه محصور اللاعب، محصور اللاعب. اوه اخوي في تواليت، اخوي okay هلا ريحنا شباب، هلا صار فينا نركض. okay yep بالمدينة اللي قدامي في مزبوط سيارتين بالمدينة اللي قدامي شباب. ان شاء الله يكون السيارات سريعات او بدن، هو على حالتين بدهم قطع راح يكونوا. يمكن نحن امبارحة كنا بهي المدينة وكان في base بدنا نريده. yep yep نحن جينا على هالمدينة. خلينا نشيل الرشاش. جي على بالي اسوي شيء. هذا ال crossbow تبعي من امبارح هون، من هاد من يومين. بروكلي، ما احب البروكلي اصلا. هلا راح اصير اضرت مو؟ هون لازم نلاقي اكل. اوه lemon juice، اشربها كلياتها. هي الدائرة الخضراء شو هي على الخريطة؟ هاي safe zone. شوفوا هدول الزومبيات شغلتهم فاضية. okay شباب لازم ترسبن سيارتين هون على حكي ال map. الا اذا يكون في كلب خنزير اجى واحد اخذهم. في base هونيك كان انا بنفسي اريده. في سيارة بجون، والله في ثلاث سيارات هون شباب، في ثلاث سيارات هون. I like the river guys. ايش رايكم بالنهر؟ منظره رهيب. ان شاء الله ما يتسمم، بيتسمم من النهر. الكولا تبعي اللي كبيتها كان فيني استفيد منها، عبيها مي. I'm idiot. توقعت انه خلص قنينة الكولا خلص صارت على الكب، يعني لازم تسوي قنينة بلاستيك خاصة بالمي. اذا الاقي سيارة هون two gift sub لل chat random بس. oh my God، شفتوا قديش نطتي عالية؟ شفتوا النطة؟ oh my God، شوفوا شوفوا النطة، نطة لاعب جدا قوية. هلا نحن عايش عم باخذ هذا البيت اذا كم، لا هذا بدو فلين، هذا ما عندي. طلعت شباب على المدينة الكبيرة، بس لازم يجي جو. انا على الطريق الاصفر بدي اثنين، بداية الطريق الاصفر من تحت. هي الزجزاج. شباب oh my God شباب، I think لقينا شيء. قلت لك تعال عندي، لقيت base، base صاحبه تاركه مفتوح مليان اغراض. deep يلا. كيف بدي احط ال loot؟ كيف بدي احط الباب؟ فكرة غبية يعني، اذا السيارة ما بترسبن غيرها اذا حدا اخذها. شايفين هذا مسوي base هون؟ هو جالس ياخذ كل سيارات المنطقة. اوه okay، عم نحاول ناخذ العلم. what؟ oh my God، ايش هاد؟ ابلع يا الله الدب. وعنده سطح ومظبط البيت. بتعرفوا لو نسوي نحن هذا ال base انه نظبط قفا؟ ايش بسوي هلا؟ طيب انا بكل هال loot ننظم loot ه شي على كيف كيفكن. عنده جلد وما جلد وحركات، وهذا بس للمشروبات، هذا مشروبات لعطشة بعد اليوم، وساكن جنب النار. هذا اكل وما اكل امعاء. اوه في عنده سلاح كمان، nice. ما انتبهنا على هذا الصندوق. ما بحسين اخذ ال base، بدي اقفال، ما عندي اقفال. ال backpack تعال، في عندي وحدة جاهزة هون، تعال. كان اذا حدا غيري بيجي بيشرب مي. ايو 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 ايو، ايو. ليموناضة ابو حدو، ليموناضة ابو حدو، ابو حدو ليموناضة. اوه رجعت عطشت، ليش رجعت؟ يا اخي نسينا انه عندنا base مليان مشروبات. شباب بتعرفوا انه اذا وقفت هون بتراهنوني رح اروح على الحمام واجي ما رح اموت، لانه رح يفكرني كيس زبالة. هذا في حدا شباب؟ هذا انت؟ هذا انت ولا لا؟ رح ارشها. انا من بعيد مبين. يا ناي! اول شيء خليني نجيب لك شنطة، تعال. لا تطلع لبرا انت ومظبط لبسك، ارجع زبط لبسك لك. يلا. ماشي. يا اخي بدنا نضل على انين طيب بين المدينة. تعال شوف لنا شي bunker قريب نروح عليه. تعال بنروح على ال bunker يلي بال D 4، وبعدين بنروح على المطار العسكري، على ال air base. ايش رايك؟ يلا. هرولتك اسرع من هرولتي ها؟ تعرف ليش؟ انا رياضي لاني. سابق ولاحق في كل. لك تعال هذا base لهذا. انا بس بسيطر على ال base ات. اوه في شفت هون. ها تعال تعال خذ طلق ال shotgun هذا double barrel مسوك. Double barrel هذا. Yep yep yep. سرية هي عرفتها؟ اوه هذا هو. تعال شوف ايش القفل تبعه. ثواني شات، يا رب يطلع لنا شيء قفل هيك. Sorry انا حامل، ماني حامل القفل هلا مش الحال. والله ذهبي شباب. هذا الباب ما بينخلع بضربة shotgun اخوي بهاللعبة. اخلعوا اخلعوا شوي. لازم يكون في bunker هون. هدي هذاك هو شفته؟ طالع سلاحك وجهز حالك. طالع ال shotgun؟ لا مو عادي، احتفظ فيه لحتى تموت. امشي شوي. عبالو طالع سلاحك باللي عادي اطالع سلاحي. لك عادي فلخ امهم بس اضرب عليه ماني مخليه، فهمتني؟ ترد. ها بدي لك سياج مفتوح من هون. يلا. طب بدها ال reaction مشان السياج مفتوح يعني؟ اجوا؟ في اصوات لا؟ عرف ليون انا بال shotgun بشيل امهم. واحد قدامك كبير. ليش هيك؟ ليش هيك؟ مشان يفكرون احنا كتار يخافوا، فهمت؟ خلينا ننزل على ال bunker فورا معنا بدنا طالعنا صوت. هذا اللي عم يضوي تحتي اتوقع هو ال bunker. اوه holographic. سكر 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 يلا. اوه okay افتح. هلا والله حي الله. شكله في حدا هون. سكر okay. اسمع بعدين بنجي لهون، خلينا نطلع ساوي Snickers guys. صار معي 9 اتوقع. هلا هيك يكفيني. اذا رحنا على ال crafting نسوي لنا أفن. هاي كمان 2. Oh my God صار معي 9 10 11 12 قفل. Nice. معك مي لك؟ ايه معي بطل مي. تعال. لا ما معي بيرة. ولا من انت. لا مي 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 احسن. ما دخل يا اخي، انت الناس اللي هذا تشرب مي، نحن نشرب بيرة اخوي. بتعرفوا ايش؟ باخذ ال base اللي جنب ال bunker ولا اروح اخذ هذاك ال base ارجع؟ انا برايي لا تاكله بتسمم. تعال armory هون الاسلحه، تعال. جبت ال mag تبع ال AK، تعال هون ال AK، تعال هي AK. وهي رصاص 7، هلا قلتها رصاص 7. شوف في رصاص 7 وفي AK، عبي رصاصك بالمخزن وشيل. تعال هون في box كامل رصاص 7، هون كمان رصاص 7، كله رصاص 7 هون. اللي صار بعدها مباشرة نحن عمل loot، قرر ال server انه ي reset ويرجع كل شيء، انه يعمل restart لل server، مو يروحوا اغراضك، لا يرجع كل شيء بس. لا لانه الزومبيات رسبنوا جوا ال bunker. No oh shit والله. ما بس ما لوتنا ال bunker كله. عم يضربونا شيء؟ انا سمعت صوت ال zombies. في دب برا، في ذئب. وفي جيجا. عم تسمعنا بتزيك؟ لك ثواني الزومبي كله التم علي له. زومبي ال bunker كله respawn لانه. والله يا جو شكله respawn، رجع respawn رصاص 7 بال armory. Night vision؟ اوه اوهو. ليش رحت لهونيك؟ شباب اقتراحكم نروح ناخذ base جنب ال bunker ولا ناخذ ال bunker نفسه؟ يعني ما فهمتوا شيء، قصدي انه ناخذ هدول البيوت القريبين نحط عليه قفل. اجيبه؟ انت كني مانك مع حاطط ال mag على AK، حاطط؟ اضرب طلاقة بالله. مو بين رجلي. اضرب يلا. ما عم تضرب. لانك مانك مركب ال mag يا حمار. وين المك؟ ونحن وداخل ال bunker فجأة بيجي صوت من بعيد. ايوه هلا ركب ال mag عليه. ثواني اسمع، في حدا في حدا في حدا مليون بالمليون فتح البواب. انبطح شوي شوي crouch. ايوه من هون من هون. فوت فوت علي فوت على اليمين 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 بسرعة. لك فوت لهون يا حمار. اي وقف خلص وقف هون. علقمت سلاحك؟ واخيرا شباب اللحظة اللي كنا عم نستناها. okay عم بيحاول يطلع، okay عم بيحاول يطلع، فتح الباب فتح الباب. لا تطلع صوت لا تطلع صوت. ايه خلص خليك هيك. okay 100% ورا الباب، بس هو حاطط third person. فتح الباب لانه قدامي. okay انت انتبه من وراي، انتبه من وراي انت. لك رو رو جانا جانا. down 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 headshot ات بس حطيتهم. oh my god شلون دخل طبلة جوا؟ لك قلت لك وراك مبين داخل، عم بسمعه. صار لك شيء؟ انكسرت رجلي. شلون دخل لجوا؟ ثانية اخذ pain killer انا. ابندج حالي. okay كفرني بس، بس كفرني. okay glitch يعني؟ لا لا دخل طبيعي، سمعته انا. لك انا شفته وقت فتح الباب. ممكن خلق جوا. oh my god طلع دقنه. oh my god على ال loot. والله. oh my god يبا. شباب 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 ثواني ثواني ثواني. ابو شيك بس كفرني، بس كفر الباب، كفر الباب، كفر الباب، كفر الباب. okay بس بن الشنطة، باخذ الشنطة، بعطيك الشنطة تبعي. okay خذ راحتك لا تنعبط، انا عند الباب. oh my god بطلت اعرف انه ال loot، لانه اكيد بيرجع بسرعة معه اسلحة، فهمت كيف؟ oh my god زاك ايش صار لك بال loot؟ بعدين تنظم ال loot يا حمار بعدين. okay هات. oh my god جو منيح كنت معي بهاللحظة. اجى حدا اجى حدا اجى حدا. انبطح انبطح انبطح. اجى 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 اجى. عبول this is me. بس فتح الباب نرش. ماشي. okay join. okay open open. come in fast. لك رشو؟ ما عم يرش السلاح، ما عم يرش السلاح. قتلته. oh my god فكرني رفيقه، شفت الحمار؟ سكر سكر سكر. لك قد بدي اسكر؟ اجى واحد ثاني. لا لا انا سكرت الباب. This is me. oh my god الحمار لك رفيقنا تبع لا ولو. oh my god جبت من العيد. I'm sorry ليش حكيت اجنبي يا اخي؟ احكي عربي يا اخي، احكي عربي. إيه؟ لا تقول صاحبنا. راح اكبر لك اياه على الارض. تعال تعال، معه Glock. okay تعال لهون، شوف راح اكبر لك هذا المسدس. شوف هو جاهز فيه كل شيء. okay انت حطه بالارقام على فكرة بال quick access، شفتن؟ رصاصة ايش رصاصة؟ اوه patch the wound، هاي ليش ما كان عم تشتغل لكان؟ okay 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 شات ماني منتبه اني عم انزل. okay هلا كيف يا شباب لازم اعالج الكسر يلي برجلي؟ انا وقفت النزيف بس طلع رجلي مكسورة. شيل رصاص 7، رصاص 7 مليان يا هي what متى؟ يا حمار تفتح سبراي على زومبي يا حمار. فتحت سبراي طلقة واحدة بس صارت عندي. في صوت C4، صوت C4. جو حمود يعني اطلع؟ لا لا اطلع وين فوت يفجر حاله جوا. زومبي هذا. ايه ايه رجعت رجلي انكسرت. ما بده رصاص. what علم لو فاتحين الباب تعرف ايش كان صار؟ شايف الخرا اللي الدم اللي طرشه؟ كان واقف قدام الباب. شايف؟ غادروا من ال bunker. ايش رايك نطلع من ال bunker نروح خلص نسيف؟ احسن مو؟ ناخذ بيت ونسيف. بال shotgun بس زومبي shotgun، خليك على ال shotgun. ماشي. واحد وراك، واحد وراك زومبي. oh my god ضربتني الي مو؟ اللي صار انه جاب ام العيد ضرب بال shotgun ونزلني الي وللزومبي. انا كيف متت طيب؟ هو اجى ضربك. راح اموت راح اموت راح اموت، بس تحسن تفيني. okay زاتلتون. انا اثنين علي ثواني. يا جو. لك ما عاد يخرطش هذا السلاح تبعي. سكر احبسه جوا غرفة جوا شغلة واركض لعندي بالسكين، ما انا حاطط السكين quick cast، اضرب وارجع بسرعة قبل ما اموت. لك لا السلاح مشتغل ولا ال shotgun عم يشتغل. خلص موتها. تعال حاول اكبس علي ضل F، في عندك شيء؟ تعال سكر الباب علي. الو هدي كان اعطيك اسلحة الدنيا ولا سلاح معك شغال، الله يلعنك. هذا revive ولا اغتصاب؟ thank you جو. انا bleeding، انا bleeding، انا bleeding، انا bleeding، انا bleeding، انا bleeding. جو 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 كب لي كلسونك على الارض، كب لي كلسونك على الارض، كب لي كلسونك على الارض. جايب لي خياره ليش يا كلب؟ لك ليش اخذت ال MP5؟ معلش شباب نضمد حالنا بتبع جو. هذا ال MP5 تبعك؟ يعني نضيف اليوم. ليش جايب خياراي وموزاي؟ ليش جايب خيار وموز؟ استعمل كلب. انا قلت ليش طول بالتفييق؟ موزة خربانة كمان صايرة معفنة لونها اسود. شوف فيني اساعدك. والله شباب انا بفصل هون، بخايف لانه هذاك اكيد رح يكمبرنا برا، طلقة واحدة ما راح اتحمل. طبعا لا لا تكنسل، لا لا تكنسل، لنطلع. Oh my God في حدا اجى جو. Don't stop, we gon' make the thing.